السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شفنا اليوم finale Champions League، الترجي الرياضي التونسي ضد الحكم. ما خسرتش contre الاهلي، راهي الترجي خسرت contre الحكم. زوز بيلانتيات ما زفرهمش، اللي ما تستحقش اصلا باش تمشي لل VAR، direct تزفر. ماهوش غريب علينا، معناها الاهلي معروفة معناها في امور تحكيم وامور كذا، ونحن ماناش جغجاغه وماناش بكايه كيما برشا ناس باش نبدو نبكوا تحكيم وما تحكيم. déjà نعرفوا هذا الكل من تقطيعة المريول وك الجو هذاك، ونعرفوها déjà الاهلي، فهمتني؟ باه، الحكم الجزائري، فهمتني، الحكم الرابع الجزائري اللي زاد معناها ركح الامور، وبحكم اللي معناتها الكاف المقر متاعها في مصر، وبرشا عوامل تخلي انه Champions League ما تخرجش من اسرائيل. باه، زيد فوق هذا المعاملة متاع الجمهور. باه، شوف كلمة معناها une fois pour toutes، مصر والسيسي العميل الكلب، باه، حاجة ناتنة، حاجة مسخة، حاجة مسخة ناتنة اللي انت توصل انه جمهور مطيش البرة، فاهم؟ ودبوزة ما تعطيهمش يا كلاب. وقت اللي جيتوا لهنا الرادس، الحاكم معناها كيفاش تقولوا انتم، البوليس التونسي يعطي فيكم في الماء يا كلاب، ويعطي فيكم في ال jus يا سقاط يا همل، ويعطي فيكم باش تاكلوا يا مسخين يا معفنين، يعطي فيكم باش تاكلوا وانتم كالجواعة كالكلاب مطيشين، وعطاكم باش تاكلوا ودخلكم وحاميكم الحاكم التونسي يا سقاط، لين كملتوا تفرجتوا في كلابكم الاهلاوية وروحتوا لمصر، فاهم؟ به، نحن نمشوا غادي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يروح لاباس السيد، فهمتني، اللي ضرب في ساقه ضربه خطيرة على الاخر. ان شاء الله لاباس، وان شاء الله الاولاد الكل يروحوا لاباس. شنية هي finale Champions League؟ الحمد لله خسرنا، عون ربي الفوق، ما غير ما نزيدوا نتوسعوا في هذا الكل. خويا، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في الحكام وفي اي واحد اللي حط عصا في العجلة للترجي الرياضي التونسي ومصر. هذاكم، فهمتني، جماعة فيفي عبدو وجماعة الدعارة وجماعة الوسخ والكلاب واللوباش والهمل، والله لا يبارك لكم، من اصغر واحد فيكم لاكبر كلب فيكم اللي هو السيسي العميل المسخ يا مصرائيل يا اوباش. اما حاجة بركة باش نحب نوجهها بالله للسلطات التونسيه، بربي منه هكا كي اطراح جاية بحول الله، ومازالت les Champions League ومازال كل شيء، خلوه المعاملة بالمثل. احنا اللي يجي لهنا نحترموه ونعطوه قدره ونعطوه اكثر من قدره، اللي هم ما يستحقوش قدر اصلا، واضحين لهنا. لكن كي نمشوا غادي نلقوا معاملة اخرى، معاملة اخرى تماما، معناها فاهم، ما عادش نحترموا حتى انسان، والمعاملة بالمثل من هكا. بصراحة المعاملة بالمثل. والسلام عليكم.